بالغناء ما حدا يتحدى، وشايف الدنيا شو أمه عم تبكي، بالتقليد هو أدى ساعة هيك وساعة، وبالتقديم ما عاد يتهدى. نرحب بكم في هذه الحلقة الشيقة، الحلقة الخاصة بس بالحرتقة ومع هشام. سوف ألتهم هذا الأرنب الأزرق. طوني أبو جودة ضيف حرتقجي شو مع هشام حداد، خميس 9:45 على ال OTV.